مرحبا، ليه زعلان؟ اضحك يا سوري، هالدنيا ما فيها شي، بكرة أحلى، بكرة أحلى. الغربة عم تمشي والسنين عم تزول، انتظرينا سوريا، بكرة أحلى. لما تقول إنك سوري قولها بصوت عالي، وإن شاء الله بكرة أحلى. خلي يكون عنا أمل كبير بربنا وندعيه يشيل الهم والغم عن بلدنا الحبيبة سوريا، بكرة أحلى إن شاء الله. أكبر شرف بالدنيا إنك تكون سوري، وحلب رح تضل أرض العز والجاه، وإن شاء الله بكرة أحلى. يا سوريا لا تبكي، وإن شاء الله بكرة أحلى. سوريا لن تنهار بتاريخها وشعبها العريق. خلونا نكون إيد وحدة ونساعد بعض بهي الأزمة، بهذا الابتلاء، وإن شاء الله بكرة أحلى. سوريا نحن طلعنا مغصوبين منك، فلا تحرمينا من الرجعة عليك. انت حلوة حتى بخرابك، وإن شاء الله بكرة أحلى. سوريا راسها مرفوع وراح يضل مرفوع، وبكرة أحلى. رغم كل الظروف اللي عم تمر فيها البلد، الفن لسه موجود، وإن شاء الله بكرة أحلى. ما دام قلوب السوريين في خير إن شاء الله بكرة أحلى. لو كنا شعب بيموت ما كانت ضلت ذرة بسمة على شفافنا، بس نحن شعب ما بيموت، وإن شاء الله بكرة أحلى. أمل سوريا، إن شاء الله بكرة أحلى. من ألم متمسكين بالأمل، وسوريا قوية وبكرة أحلى إن شاء الله. رغم الجراح سوريا رح ترجع، ورح نرجع مبنية أحلى من الأول، إيد بإيد. خلي عندكم أمل لأنه أكيد سوريا رح ترجع أحلى من الأول. أخواتي خلونا متمسكين بالأمل، لأنه أمل اليوم هو مستقبل بكرة. ما بتوقف عن مشكلة بنقع فيها، هيك الله كون الدنيا مرة معك ومرة عليك، في الحالتين خير. خلينا نتكاتف ونمسك بإيدين بعض، وإن شاء الله بكرة. سوريا حبيبتنا إن شاء الله رح نرجع نبنيكي حجر بحجر. أنا أحمد أبو زيد، إن شاء الله بكرة. مراقب المباراة من لبنان، وادي محاولة، فرصة، جول أول، جول أول زياد شعبو، زياد شعبو في الدقيقة الثانية. يتقدم المنتخب السوري، الضغط الجماهيري، الحماس الجماهيري، ومحاولة هجوم للمنتخب السوري، الضغط المبكر على الأبيض الإماراتي وزياد شعبو. حوار في أرضية الملعب، كرة دفعت قوية، الله أبناء الحارة يفتتحون باب القارة. سوريا تفجر مفاجأة كبيرة في المجموعة وتتقدم بهدف الشاطر حسين عبد الرزاق الحسين. فراس يا ساهي وين راح تفرح إن شاء الله، هذه الدموع راح تصبح دموع فرح. يلا يا فراس فرح سوريا يا فراس. 75 الوقت القاتل، يتقدم فراس، يدخل الخطيب ويسجل، بيليه جول لسوريا، جول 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 لسوريا. فعلها المنتخب السوري، تعادلت المنتخب السوري في وقت قاتل، في وقت قاتل. يتعدى فراس الخطيب في المرمى الياباني. عم تطلع النتيجة. نصيب من سوريا بيحصل على لقب نجم ستار أكاديمي للموسم السابع بنسبة عالية. ألف مبروك إذا مشاهدينا، نصيب من سوريا هو نجم ستار أكاديمي 7، ونتمنى يكون. يا بلادي المعمورة. لو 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 لا لي لو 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 لا لي، الله حيي شوارعك يا بلادنا المعمورة. يا الصوت العالي واركب.